بعض علاقات المشاهير مش بتستمر، سواء كان بسبب ضغوطات شغلهم أو بسبب ضغوطات الشهرة، ولكن شين من وكيم وبين قدروا إن هم يكملوا سوا. من إعلان جمعهم العلاقة دامت 10 سنين. تعالوا نعرف قصة حب شين من وكيم وبين اللي انتهت مؤخرا بالزواج. يلا بينا. هاي حلوين، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم سارة البرادعي. اول مره اتقابل فيها كيم وبين وشين من كان في ماركة ازياء، وكانوا الاتنين عارضين الماركة دي وصوروا الاعلان في شهر يناير 2015. الاتنين كانوا مهتمين ببعض وعلاقتهم بدأت في شهر مايو. اتقال ان كيم وبين غير جدوله علشان يتناسب مع جدول شين من وكان بياخدها الشغل بنفسه، وعلاقتهم اتعرفت للجمهور في 22 يوليو 2015 ونشرتها صحيفة ديسباتش اللي هي دايما بتقفش المشاهير. والاتنين كانوا خارجين في ميعاد وصورتهم واتعرفت للجمهور. وقتها كان كيم وبين عنده 26 سنة وشين من كانت 31 سنة. علاقتهم كانت مميزة وجميلة، وكانوا دايما بيدعموا بعض بانهم بيبعتوا شاحنة قهوة او شاحنة طعام لموقع التصوير اللي بيصوروا فيه. سواء كيم وبين لو بيصور شين من بتبعت له، ولو شين من هي اللي بتصور هو بيبعت لها. ولكن في 2017 تم تشخيص كيم وبين بانه عنده سرطان اسمه سرطان البلعوم الانفي، وده اللي اجبره ان هو يوقف مسيرته الفنية وانه يخضع للعلاج فورا. واتقال في التقارير ان شين من عدلت جدولها عشان يناسب مع كيم وبين، وكانت بتدعمه معنوي، وكانت بتروح معاه المستشفى وقت ما كان بياخد جلسته العلاجية. وان كيم وبين كان متردد بانه يقول لاهله، كان معتمد عليها بدلهم، ووقفت شغلها وكانت مركزة عليه وعلى علاجه. وفي 2019 بدأ يرجع بالتدريج، وهنا المعجبين صوروه وهو في رحلة مع شين من في استراليا. وفي 2020 انضم رسميا كيم وبين إلى وكالة شين من والمعجبين شافوا وقتها ان قد ايه في ترابط في علاقتهم. وفي 2021 انضموا الاثنين لنفس المسلسل اللي هو اسمه اور بلوز، والمسلسل وقتها حقق نجاح كبير. الاثنين ما كانوش قابل في المسلسل، كان هو قابل مع واحدة، هي كانت قابل مع ممثل تاني. وطلعت كتير اشاعات بانهم هيتجوزوا، وكانت اخر اشاعه بتقول ان هم هيتجوزوا سنه 2021، ولكن محدش فيهم صرح سواء او بلا. وفضلت حياتهم الشخصيه هاديه وبعيده عن الاضواء لحد 20 ديسمبر في 2025 اللي اعلنوا فيه رسميا زواجهم، اللي حضروا كتير من المشاهير. حط لكم برضه صورهم هنا. وفي النهايه بقى فرحهم حدث كبير، وكل المعجبين في كل البلاد سواء عرب او كوريين او غيرهم كانوا مبسوطين ان علاقتهم فضلت مستمره وانها انتهت بالزواج. نتمنى السعاده لكيم وبين وشين من وبس كده. اتمنى يكون الفيديو عجبكم، واشوفكم على خير ان شاء الله في فيديو جديد. سلام.